طيرتنا طيرتنا طيرتنا. محمود، بخر هاي السالفة وخلنا نصعد، يعني عادي. لا حجي، لا. زوجها غار عليه من عندي، غار عليه من غار. زوجته؟ لا، زوجته. زوجتي خميس بالليل، خلاص انا متفقين وما على شنو ما اعرف. تيتو محمود ماكو، خلنا نخابر بارق. هذا أنا بشتكي، هسه شنو العالم وين؟ راح انشر هاي توجيه من يمك راح نودي. ذاك يوم عبا، ذاك يوم، خلينا ننسى على الواتساب. لا، بتجيبوا لنا ناس، جيب لنا ناس عاد. صار لعبان نفس، تيك توك عبارة عن لعبان نفس. لا، كلها اليوم كلها حجي، كلها بالحفله. مو كلهم دول الاخويا هناك تلقاهم. ايش عجب انت ما رحت؟ قلت الاخويا راحوا، ليش ما رحت؟ ايش عجب؟ والله انت تعرجنا يا عم. عشرتك عبره بعد ما عيد. مرحبا. مراحب. كيفكم؟ كنت مفكرك بال event. لا لا، ما والله ما قدرت روح بصراحة. ليه؟ ما طلعت الفيزا. بيتزا لو برجر. يلا جيبي رابع محمود. محمود. عندك رابع؟ كيفك؟ كيفك يا عيون محمود؟ مين عيونك؟ أنا؟ يعني هذا احنا نقوله بالعراقي، لان يعني مثلا من حبنا للشخص وتقديمنا له. خلاص جيبي احمر الكعبه، جيبي احمر مبرر. يا. محمود، حرامات، انت live ك مو 30,000. نزل يعني المضرب، ليش كافر؟ ايش عندي؟ شو رأيكم انتو تجيبوا رابع؟ حتى نزل قلنا انه انا بارد كلش. لا خلص، أنا بجيب رابع. خلاص، انا راح اجيب لك رابع. اثنيناتنا ما جبنا رابع. اجيب لك انا رابع؟ راح اجيب جيب لك رابع. شخص مهضوم. okay. اعوذ بالله. السلام عليكم. السلام ورحمة hi. الله. صافي. hi اسيل، hi عقيل، hi محمود. hi، كيفك؟ hi، كيفك عقيل؟ كيفك؟ كيفك؟ كيفك يا روحي يا روحي؟ العود اليوم وصاني. تقبرني. يا ولد. صافي، شو الأخبار؟ اهلين اسيل، كيفك؟ ماشي الحال. الله يسعدك، الله يسلمك يا ولد هنا. ايد واحدة نكبس. كبسوا شيروا. يلا يا ولد. ولا تخلون احد بروحه يا ولد. عقيل. ليش هيك فاتح بث؟ تقبروني. شنو؟ ليش هيك فاتح بث؟ تقبروني، يا ريت تركزوا. ليش فيه؟ ليش دار الكاميرا؟ مو حلو ترى. ليه هيك تكبيسهم؟ وغير فاتح بالثنتين. ليه انا تكبيسهم قاعد مش أعلى منهم؟ كبسوا اخوان. يا ريت كبسوا. تكبسوا. يا ولد. تقبروني. نكبس يا ولد، نكبس. قول يا الله، قول يا الله، قول يا الله، قول يا شو الله. قولي الله؟ اسيل. شو؟ اسيل لو اسي، اخوان كل شيء ضربتني. مو اسيل لو اسي. اسيل اثير لو اسي، هيك يعني. فيها. انت اسمك عقيل ولا لا، عقولي عقولي. اعولي اعولي. معقولي ابو ايدينات كبار. ابو بيرين. بثينه. بايرين بايرين. اذا عندك 7000 واحد بال live، بثينه صادق. وذا عندك منو هذه؟ اي ليش؟ هو عايز الاراضي. اخوان، كبسوا هنا يا ولد. الحكم الاول محمود. يقول لي جزء ثاني، انا اقول لك على الجزء الخامس وبثينه. طبعا الطقه صارت 7000 مرة نعيده. يلا. باوع، بس سوي مين؟ سويت. انا اتفق وياها على جولة رسمية، انا نقول لها تدعمني انه هي داعمه، ايدها مو الها حجي. مني مني. اسمع اسمع دقيقة. اسيل، احنا مو اسيل برتقال. شو قالت؟ اذا تريدين تيك تيك راس الشارع موجود صار باعي. اسيل، انت احنا مو رفقات بالتيك توك؟ بالتيتا. عندنا جولة اي. رسميه. اي، افشر عليك. مين؟ انا عندي جولة رسميه. بالعميوت. امتى؟ بعد 49 ورده، اي شخص يذب عقيل. ورده اقول اسمه ضيفوه. اعطيهم mute، بعدنا ما مرتبين عليها يعني. شنو هاي؟ ما ردة فعل ماكو العزيزة، ما جولة رسمية، اخوان البعض، هاي الامور، واحد يساند الثاني، ماكو. ايه. وشنو ايه يعني؟ نفتهم يعني اكو شيء وراء هاي الامور؟ لا والله. عقيل. بقول لك ورد. عقيل، والله ما صدق. عقيل. ها محمود. الغيها الجولة كابتن. ليش؟ الناس عندها ظروف. ظروف لو نقر. انا اقول خلينا نلغي الجولات كلها، والله نقضيها بس واحد. قوي. ضبط انت حب كبير، والله حب كبير. نرجس، نرجس. محمود، انت انسان طيب. نرجس لو أنا ننطر. ولا افضل. ها. واحلى بنت في العالم. يا طلع حلو. وزينة، واي واي واي. اسيل. بوسة. ليش ليه؟ اسيل مو مع نفسك، خلص خلصت بس. واي واي، تخيلوا تخيلوا بالله، تخيل عرست هذه تشات. بس. اسيل، اعطيتني mute ليش؟ من اول طق قطتنا mute. شو تريد؟ البخت هذا شو اسمه؟ النمر شو اسمه بالهدف. والله شاب محمود. قاموا يطلبون بالاسم. والله. يلا. قام يطلب بالاسم هذا، شكيت الوضعية صايره ايه، سد ال live وجهت عمكم. بابا بابا محمود. والله ما اعوفكم، والله عمت عيني على هاي الشباب العراق تجدعت، هاي بربكم. يلا. لا لا محمود، ويانا ناس من لبنان، بيناتنا هاي السوالف، okay. من سوريا. لا تفشلنا، راح يجحفلون. راح يجحفلون، راح يجحفلون يا ولد. في قصة حب على شاطئ الهوى، حلت نكاية حب. وراح يجحفلون. من اللي تمنى. راح يجحفلون. لح لح. صارت جولة رسمية، صارت جولة رسمية يا ولد. هو كل وسائل المساعدة نزلت الا المساعدة يا شباب. حوت هسه ينزل. حاول تندعم. عقيل اللي ينزل الاسد من يمنا نتقاسم كليتنا مفروض على هاي البقر هذا اللي احنا فيه. حب كبير والله، عقولي وصافي. عمري عمري والله. يلا يلا يلا، bye bye. تابعتكم انا. اسيل. يلا في امان الله، في امان الله. bye. يبكي الولد.